السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم راغب من منظور فاشن سكيورتي. نتمنى انكم تكونوا بخير وفي صحة جيدة. اذا اليوم غادي نهضر على موضوع اخر من حلقات محترفي الحماية. هذا الموضوع هذا غادي يهم كيفاش ممكن اننا نختار برنامج الحماية اللي يكون مناسب لي، وكذلك نعرفوا يعني نحن واياكم كيفية تقييم هذا الانتي فيروس. ففي الحقيقة كنوجدوا ان بزاف الناس كتسولو تقول لها اش من الانتي فيروس مزيان، تيقول لك افاست وباش عرفتيه زوين. سمعت واحد صاحبي اللي قالها لي لا قريتها واحد المنتدى، لا هو والله ما عرفت. فهنا ما كت يعني اللي كيكون انفورماتيسيان بطبيعه الحال، حتى ملي ما تيكونش الشخص انفورماتيسيان فالامر كيدوز، ولكن ملي تيكون انفورماتيسيان فهنا تيكون شويه نقدر نقول عيب، لان بطبيعه الحال فخص ملي كنقول ان هذا الانتي فيروس زين ولا خايب فهو تيكون اعتمادا على يعني دي تيست بيرسونيل، وان شاء الله هذوما لي تيست بيرسونيل غنشوفوا البعض منهم في هذه الحلقه. فاولا باش ما نتسرعش الامور نشوفوا كيفاش ممكن انا نختار الانتي فيروس ديالي. فملي كنهضروا على الانتي فيروس فهو كاين اختلاف في الانتي فيروس، كاين مجموعه من المنتوجات اللي كتخلينا حنا كمستهلكين اننا نختاروا، واخا بصراحه اننا كنختاروا بطرق غير سليمه او يعني بغير سليمه، لان تو سامبلومون كنبيراتيو هذوك لي بروغرام تنخدموا بهم، وما كاينش اللي ما كيخدم بيرات يعني بروغرام ماشي بيرات. وهذا ماشي موضوعنا. فقلت انا ملي تنبغيو نخدموا بهذاك البرنامج ف خصنا يعني نديروا واحد لا ديفيرونس. واش انا بغيت او انا كنخدم وعندي الانترنت، ولا انا عندي هذا البيسي ما فيهش الانترنت؟ ان بيسي اللي ما فيهش الانترنت البرامج اللي غادي نانستالي فيه راه ماشي هي البرامج اللي غادي نانستالي وانا عندي الانترنت، وهذا فرق كبير. البرامج الحمايه هي كثيره وما يمكنش انني نهضر عليها كلها في هذا الفيديو هذا، بطبيعه الحال انا عندي 15 دقيقه في هذا الفيديو اللي مسموح لي بها، ولكن غادي نشير او غادي نهضروا على لي زونتي فيروس، لان بطبيعه الحال كلشي كيخدم بالانتي فيروس. فخصنا نفرقوا بين جوج الحوايج، خصنا نفرقوا بين الانتي فيروس وبين الانترنت سيكيورتي. راه الانتي فيروس والانترنت سيكيورتي راه ماشي بحال، راه بزاف الناس كيتخالط لهم الانتي فيروس مع الانترنت سيكيورتي، راه ماشي بحال. كتلقى الشركه اي شركه كيف ما كانت كتصاوب لك الانتي فيروس وكتحط لك دو فيرسيون، كتحط لك فيرسيون انترنت سيكيورتي وكتحط لك انتي فيروس، وكاين فرق. فالانتي فيروس كيخدم ليا في لو كان اللي ما تيكونش عندي البيسي كونيكتي سيغ انترنت، يعني عندي ان بيسي اللي كنستخدموه بلا انترنت، فتنكفي انني نانستالي داك الانتي فيروس باش تيحميني من دوك لي كلي، كيحميني من السي دي روم من الديسكات، يعني فقط هادشي علاش كيحميني هذاك الانتي فيروس. يعني ما كيحمي، يعني ما عنديش انا ما ندير مثلا ما عندي ما ندير انا مثلا بالفايرويل، لان الفايرويل كيحميني من الهجوم خارجي. يعني ملي تنقول هجوم خارجي يعني عندي انترنت وانا ما عنديش انترنت، الوغ اش بغيت ندير انا بالفايرويل؟ ما عندي ما ندير به، ما فيش. يعني بيسكو انا ما عنديش انترنت ما عندي ما ندير برنامج سميتو لونتيفيشين. في اللونتيفيشين اش كيدير؟ كيديتيكتي ليا الا دخلت لشي صفحه مزوره، يعني الا دخلت لشي سيت اللي تيقول لي راه تيشبه للفيسبوك، هو راه ماشي سيت ديال الفيسبوك، غير سيت بغى يشفر ليا المود باس ديالي، داك الانترنت سيكيورتي ولا داك لونتيفيشين كيبقى يغوت واحد من راسك، راه هذاك السيت راه بغى يصفر لك باش يشفر لك المود باس، عاودني منك وعندك تحطو. وانا ما عنديش انترنت، اش بغيت ندير بهذا البرنامج؟ ما عندي ما ندير به، يعني ما عندي. يعني كذلك لونتي سبايوير ما عندي ما ندير انا بالسبايوير. انا دابا تيليشارجيت بروغرام، هذاك البروغرام اني انستاليتو كاع وفيه مثلا سبايوير، يعني فيه واحد البرنامج تيتجسس عليا كيهز ليا كاع المعلومات ديال الحاسوب والمعلومات ديال يعني ديال الحسابات ديالي وهذا، وكيصيفطهم لواحد الشخص ثالث، ماشي هو الفيروس وماشي هو التروجان. ما تخلطوش بين السبايوير والفيروس والتروجان، لا علاقه. هذا تيهز ليا دي دوني بحال مثلا تيهز ليا الايميل ديالي وهذا، وكيصيفطهم للدواعي ديال الاشهار والدواعي ديال الماركتينغ. نعطيك سبيل المثال بحال مثلا دوك الايميلات اللي كيجيوك من شركات انت ما كتعرفهمش، الايميلات اللي كيجيوك من شركات ما تعرفهاش هما عارفوا الايميل ديالك، اغلبيه تيكونوا من السبايوير.
تتانستاليو كيكوليكتيو دي زانفورماسيون بريفي ديال كيصيفطهم لهذيك الشركه وهي كتعاود تبيعهم، كتبيع هذوك لي زانفورماسيون باش تعرف راه ما كايناش شي حاجه فابور سيغ انترنيت. والشركه اللي كتحط لك داكشي فابور راه كتلقى محيحه دايره لك ملي تبغي تيلشارجي، كتلقى كاتبه واحد اللعبه عقل عليها سميتها نو سباي وير نو ادوير، زعما حنا خدامين معاك رجله، هذا هو اللي بغاو يقولوا لكم. فهنا يعني لي سباي وير. فهذا ماشي موضوعنا، موضوعنا ديالنا هو نديستينغيو اهم برنامج خاصني نخدم به دابا. فملي تنقول هادشي تيخدم سوغ انترنت، وبالتالي ملي غادي تانستالي ليا انترنت سيكوريتي في البيسي اللي ما فيهش الانترنت، يعني اش؟ يعني هذا البيسي هذا كتقلو على والو، انت خصك اونتي فيروس ونانستالي فيه انترنت سيكوريتي، وتتقول لك صاحب البيسي ديالك سيكوريزي، ما هو ما سيكوريزي، لا انا كنستاتي شي حوايج لا علاقه، لان هذاك اونتي فيشين اونتي اش بغا يدير بهم هو اصلا، ولا اش بغيتي دير بهم انت اصلا ما عندكش انترنت، يعني تتقل البيسي على والو، لان هذوك البرامج تيخدموا مع البيسي، يعني البيسي خدام حتى هما خدامين، يعني حتى هما خدامين تيخدموا تيديروا والو، يعني انت ما عندكش انترنت راه حتى هو ما غيخدمش معاك، يعني ما غاديش يديتيكتي لك شي حاجه. فبالتالي بحال هاد لي بيسي اللي ما تيكونش عندي كونيكسيون انترنت تنستالي فيهم اونتي فيروس وكنهني راسي، ولي ميزاجور كندير لي ما يسمى بالاوفلاين ابديت، كنتيلشارجيهم في كلي ولا هذا مره كنانستاليهم، يعني بيسي اللي ما فيش كونيكسيون انترنت تنستالو فيه اونتي فيروس وصلاتو عندي، وعكس ذلك بيسي اللي فيه كونيكسيون انترنت ما غاديش نانستالي ليه اونتي فيروس. واغلبيه الناس كيديروا هذه القضيه وهي خاطئه، لانك لا انستاليتي غير اونتي فيروس بوحدو راه مشكله، لان ما عندكش فايرويل، ما عندكش وما تعودش على الفايرويل في ويندوز، ما عندكش فايرويل، ما عندكش اونتي فيشين، اونتي سباي وير، اونتي ادو سي با اونتي مالوير، يعني ما عندكش هذا الشيء يعني ما عندكش في البيسي. واونتي فيروس بوحدو راه ما يكفيش انه يحميك من هذا الشيء كله، يعني اونتي فيروس يلاه الا ديتيكتا لك شي فيروس وبالتالي هذا الشيء ما غاديش ينفعك، يعني اش خاصني انترنت سيكوريتي، فوالا خصني انستالي على انترنت سيكوريتي. ملي كنقلب على اونتي فيروس بغيت افات، بغيت افيجي، بغيت كاسبيسكي على حسب انت الشركه اللي عجبك، كندير سميتها انترنت سيكوريتي، تنشارجي الفيرسيون الاخرى الا بغيت، تنشارجي اونتي فيروس لان اونتي فيروس ما يدير ليا والو. وهادشي ما كنعنيش بان ما يمكنش انك تيلشارجي اونتي فيروس، تيلشارجي اونتي فيروس، ولكن الا كنت عندك لي كومبيتونس انك تعرف برامج اللي فايرويل مزيانين، تيلشارجي برنامج فايرويل بوحدو كتانستاليه، تيلشارجي برنامج ديال سبايور بوحدو تتانستاليه، تيلشارجي برنامج بوحدو ديال الادوير تتانستاليه، يعني كل حاجه كتيلشارجيها بوحدها وكتانستاليها. وإلا كنت يا اخي يعني ما عندكش معها لانفورما، يعني بغيتي غير تسيكوريزي راسك، يعني بحالي بحالك بحال اي واحد، فما عندك ما دير انت باغي تفرع تراس تيلشارجي انترنت سيكوريتي وانستالي. وبالتالي خصنا نعرفوا ان انترنت سيكوريتي يخدم ليا في انترنت وما تيخدمش ليا في بيسي. ملي تنقول ما تيخدمش يعني كتانستالي شي حاجه اللي ما غاديش دير شي خدمه، يعني هذاك لي غوسورس ديال الويندوز كتغاسبيهم على والو. نتمنى ان نكونوا متفقين على هذه النقطه. اذا هذه كنقطه في اختيار الانتي فايروس، يعني هذه كنقطه نتمنى انها تكون وصلتكم. النقطه الثانيه باش نعرف ان هذا الانتي فيروس مزيان، لان ملي كتسول شي شخص كتقول له واش هذا الانتي فيروس مزيان تيقول لك وين هذا الانتي فيروس صاحبي. باش عرفتيه صاحبي كيديتيكتي لي فيروس. سمعت صاحبي وعندي واحد صاحبي هاكر هو اللي قالها لي، قال لي راه هذا واعر. شفت واحد الاشهار شي ما تنثقش فيه، ما عمرك تثق فيه، خصك ديما تمشي على حسب التجارب ديالك كما سبق لي وشرت في التقديم. كيفاش؟ اولا الانتي فيروس ديالي خصنا نكونوا متفقين على هذه النقطه هذه، الانتي فيروس خاصو يخدم ليا اون طون ريال. اش كنعني بون طون ريال؟ مزيان نجاوبك. طون ريال سافو دير ان هذا الانتي فيروس غيخدم ليا اون باراليل مع داك الويندوز، يعني الويندوز خدام وهو خدام. يعني كيفاش؟ انت مثلا ملي كتمشي وكدير دوبل كليك على واحد البروغرام، خاص الا كان فيه فيروس هذاك ديك الساعه يخوت يقول لك طا رد بالك راه كان واحد الفيروس هنا رد بالك. كيفاش ديتيكتا لانك خدام اون ريال، يعني كتحرك لا السوري هكا كتحركها من هنا لهنا كيحسبها هو حتى هو غادي يتابعك بحال شي كارد كود تابعك. مشيتي درتي دوبل كليك على شي بوست ترافاي تيسكاني الاكسبلور، ملي درتي بالضوء تيسكاني الاكسبلور. دخلتي للديسك دور كيسكاني ديك البلاصه اللي كاين في داك الديسك دور، داك
تدخل المي دوكيمون كاع دوك لي فيشي اللي في المو دوكيمون تسكاناو، تدخل الدوسي ديال الميزمان كاع داكشي اللي كاين في الميزمان تسكان، يعني خدام معاه كليك واحد تيليشارجي بروغرام باغ انترنت، انت راه كتيليشارجيه هو كيسكاني فيه، انت تيليشارجي هو ولا كانت شي حاجه كيقطع تقول لك شوف هاد البلاصه هادي ما نسمحلكش انك تيليشارجي واحد فيه فيروس تحطو ليا في البيس. فهنا خصني نعرف ان لونتي فيروس ديالي تيخدم اون طون ريال، ولكن باش غادي نعرف ان هاد لونتي فيروس راه تيخدم اون طون ريال، باش تعرف ساهل غادي دير كونترول الت سوبريمي، كونترول الت سوبريمي شوف في الكلافي كونترول الت سوبريمي وغادي تمشي للبروسيسوس، غادي تمشي للبروسيسوس غادي تلقى سميت لونتي فيروس ديالك الا لقيتيه في هذوك لي بروسيسوس راه خدام مع كونطون ريال، يعني هذاك راه خدام ديك الساعه، ولكن ماشي تكون بحال هذيك الفوناتر، يعني خصك تشوفو في الساعه ولا في المكانه، يعني خدام مع كونطون ريال. والعكس ديالو اللي ما تيكونش اون ريال، يعني خصك انت تدير عليه دوبل كليك ودير ليه سكان، تبقى تسكاني، يعني تبقى تسكاني ديك الساعه هو تيخدم، الا ما درتيش ليه الا ما بقيتيش تكليكي يعني كل مره دير سكان ما غاديش يخدم، هو ما خدامش، يعني كاع يكون عندك فيروس ما يقول لك والو لانه هو ما خدامش اون ريال. مزيان دابا هادي شديناها في راسنا. نمشيو لنقطه اخرى، نقطه اخرى خص الانتي فيروس ديالي يكون تيدير لي ميزاجور، اونتي فيروس اللي ما كيديرش لي ميزاجور راه ماشي اونتي فيروس، هذاك راه والو، هذاك ماشي اونتي فيروس، لا يصالح عليه انا اونتي فيروس ولا انا نسيت سيكوريتي. علاش؟ قبل ما نقول علاش كاين الاخوان اللي غايقول لي واش شنو هي ميزاجور، شنو هي تحديثات، شنو هي ابديت، اش تقول؟ غادي نجاوبك، غادي نقربك العالم الواقعي. العالم الواقعي اش تقول؟ ملي تيكون شي مجرم تيقلبوا عليه اش كيوقع؟ كتلقى كاع البوليس عندهم تصوير تاع هذاك خينا وكتلقى تصويرتهم معلقه فين ما يمكن، فهكاك تيوقع الفيروس. ملي تيكون شي فيروس تنتشر في العالم الشركات اللي تيكونوا اللي عاطينك هذاك البروغرام هما اللي كيقلبوا على الفيروس وكيصيفطوه ليك نتايا لهذاك البرنامج. باش يصيفطوه لك خاصهم واحد القناه منين غيوصلك هذاك الميزاجور، يعني خاصهم يعني هذاك لونتي فيروس غيدير ميزاجور، غيشد هذاك الكناش فيه دوك المجرمين اللي غادي يدخل شي يبغي يدخل شي مجرم هو فيروس يبغي يدخل غيبدا هو قبل هو انت راه ملي تدير عليه دوبل هادشي اللي تنقول راه تيدوز في واحد 10 سكوند دي ميلي سكوند كيدخل تيسكاني اجي انت بلاتي انت فيروس حبس لي انت عندي هنا انت عندي في التحديث هذا سير بحال لا انت فيروس ما تنص هكا باش يجي تكتب. انا تنهضر على دي فالور اللي يعني اللي كيتيليشارجا وما كيبقاش ليا كذلك انه نقطه اخرى انه ما كيبقاش انه فقط يتيليشارجي ليا الميزاجور، لا خاصني نشوف كم عدد التحديثات التي يتم تحميلها يوميا، يعني شحال من مره كيتيليشارجي ليا هذاك لونتي فيروس، شحال من مره كيتيليشارجي ليا هذاك تيتيليشارجي ليا داك الكناش ديك الحزمه ديك لي فالور الانتي فيروس بطبيعه الحال اللي كيتيليشارجيها كل دقيقه ولا كل 5 دقائق ولا كل ساعه، راه ماشي واحد لونتي فيروس كيتيليشارجي على 4 سوايع على 5 سوايع على عام على شهر على اعتذر. فهكا خصني يعني لونتي فيروس اللي كيتيليشارجيها كل 5 دقائق، يعني هذا لونتي فيروس خدام مزيان عنده التحديثات ديما، يعني كي تيخرج لونتي فيروس كيعيق به هو، كي تيخرج الفيروس عفوا كيعيق به هو، وهذاك اللي تيقعد حتى الغد ليه نهار فاش كيتيليشارجي الميزاجور، يعني تصور معايا كاع دوك السوايع اللي هو ما تيليشارجاش لا بديت يخرج هذاك الفيروس هو باقي كاع ما عرفو، يعني لا دخل لك البيسي يدير فيك اللي بغا عاد هو بيتيليشارج. بالتالي خصني نرد هذا. ونقطه اخيره كتجي وهي نقطه ان كنشوفوا هذيك التيم اللي واقفه ديك الشركه هي ديك الفرقه اللي خدامه في هذاك المنتج اللي كتحصل على شواهد يعني وهذا هذه امور اللي يمكن انني تنعرفها بالدوكيومونطاسيون على ديك الشركه اللي انا تحملت لونتي فيروس ديالها، فبالتالي كنقدر انني نعرف هذه الشركه راها يعني التيم ديالها الجوائز اللي تتحصل عليهم راه يخليوني انا نزيد نثق فيهم. فوالا نتمنى ان هذا الفيديو هذا ما يكونش كنطول عليكم، فحاولت انني نقصره في 15 دقيقه. كان معكم راغب امين من منظمه فراشة سيكوريتي. الى فيديو اخر ما تنساش انك تكليكي على صابوني على يوتيوب باش يوصلك كل جديد. الى اللقاء.